السلام عليكم الغزالات ديالي، كراكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم مزيانه؟ نتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير، ودائما يلقاكم الفيديو ديالي وانتم في اتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. هذا النهار غادي نديكم معايا ان شاء الله الميركادونا باش نديروا واحد الجولة ونشوفوا الانواع ديال الاجبان، وغادي نشوفوا المكونات ديالهم ان شاء الله يا ربي. غادي نشوفوا اللي صالح واللي ما صالحناش. هنا كما كتشوفوا غادي نبديو بهاد الموتزاريلا اللي معروفة للبيتزا، الثمن ديالها راكم عارفينها اورو 59 سنتيم ولا هكذا. المهم راه غلات الثمن ديالها بالنسبة ل 200 غرام. نشوفوا المكونات ديالها، هذه راه فيها النشا البنات، sans gluten. بالنسبة ليا البنات انا شاركت معكم هذيك ديال فاميلي كاش، راه كتنقام رخيصة كيلو. كانت سولتني واحد الاخت في التعليق وقالت لي كيفاش نديروا الكيلو ديال الفرماج. ساهله البنات، ديروه في ال congélateur وتبقاو تجبدوا كل ما تحتاجوا غادي تجبدوا به. انا دائما كندي غير كيلو، كينقام لي رخيص بزاف. كاين هاد النوع هذا اللي فيه 4 ديال الاجبان، ومنهم حتى الجبن ديال تشيدار كما كتعرفوا كيكون بنين. هذا المكونات ديالو البنات ما فيش شي مكونات اللي ماشي زينة ولا غير هو، يعني الثمن ديالو زايد شوية هذا في ميركادونا. وبالنسبة لهذا غادي ديروا به بزاف ديال الوصفات، ما كنصحكمش به نهائيا البنات. فيه بزاف ديال الكودات كما كتشوفوا معايا، شوفوا شحال ديال الكودات، وكذلك فيه المواد الحافظة. الحاجة اللي فيها مواد حافظه ما عندنا ما نديروا بها، خاصة الفرماج كنبغيو شي حاجة طرية ومزيانه باش نستافدوا بها. كذلك فيه النشا، فيه بزاف ديال المكونات اللي ما صالحاش البنات. بالنسبة لهذا غادي نوريكم ديال البوكاديوس ولا اللي تاخذوه. كاين هذا اللي كيكون حتى هو مبشور، يعني فيه الزبدة، فيه النشا، فيه بزاف ديال الكودات كما كتشوفوا معايا. شوفوا شحال 340 452. هذا ديال الغنم وديال الماعز. هذا فيه مواد حافظه، فيه بزاف ديال الحاجات. هذا ما كنصحكمش بها البنات، وثمنه واخا راه رخيص ما كنصحكمش كاع به. كاين هاد الموتزاريلا اللي طرية، هذه مزيانه البنات، ما فيهاش شي مكونات اللي ماشي مزيانه ولا عادية، طرية. غير هي كما كتعرفوها راه كتكون الثمن ديالها شوية زايد، كتكون غير حبه في الماء، وانتم كتبقاو تقطعوها في داكشي اللي بغيتو في البيتزا ولا بغيتو في المقارون ولا في اي حاجة بغيتو تدخلوا هاد اللي كيكونوا فيهم. كتكون طرية هذه، يعني ما فيهاش شي مادة اللي ماشي زينة. كاينه هذه حتى هي، هذا النوع حتى هذا كيكون طري، هذا مزيان البنات. المكونات ديالو راه ما فيهاش شي مكونات اللي ماشي زينة، حتى هي راها طرية. هذه دايرين فيها 300 يعني بها بالماء، واللي كيبقى يعني غير الموتزاريلا الفرماج كيبقى 150 غرام. بالنسبة لهذه البنات من 4 ايام حتى ل 6 ايام، يعني من 4 ايام حتى ل 6 ايام هذا هو الوقت اللي تحلوا فيه هاد البواطه صافي. من بعد يعني ما تبقاش صالحه كما كتعرفوا، يعني المذاق ديالها كيتبدل، خاصة ملي كنديروها هكذا في الثلاجة. يعني الحاجة اللي كتكون طرية في الماء ما كنطولوش عليها. كاين هذا النوع هذا ديال هذا الجبن، هذا فيه 60% على الاقل، هذا ديال الغنم. كذلك فيه الماعز 10%، فيه المنفحه البنات، وهي المنفحه كيسميوها الكواخو، هذا راه فيه الكواخو البنات. وبالنسبة لهاد الموتزاريلا اللي بغيت نشاركها معكم، اللي كتكون هكذا على شكل شرائح، حتى هي صراحة راها مزيانه البنات. هذه الموتزاريلا كتكون بحال هكا شكل شرائح، تقدروا ديروها في بزاف ديال الوصفات اللي تقدروا تدخلوا فيها. هاد شرائح ديال الموتزاريلا فيها 200 غرام. الثمن ديالها البنات ما ركزت لكمش الصراحة على الاثمنه، بغيت نهضر لكم غير على المكونات والحاجة اللي مزيانه والحاجة اللي ماشي مزيانه. المهم غير اللي عقلت عليه مزيانه البنات هو اللي غادي ان شاء الله نقول لكم. كاين هذا النوع هذا ديال الجبن، هذا اللي كيكون حتى هو مخلط مع ديال البقر، ديال الاغنام، ديال الماعز، كيخلطوه هما بزاف ديال الحليب، ديال الانواع ديال الحليب، ولكن راه فيه الكواخو. كما كتعرفوا البنات الكواخو راني شرحت لكم كيخرجوه من الكرش ديال الحيوان، بالنسبة لينا كتكون ميته، يعني اختلفوا فيها بزاف العلماء. كاين اللي قال جائز لان شي حاجة اللي قليله وحاجه صغيرة، وكاينين شي علماء اللي قالوا لا، راه مادام هي نجسة وخرجت من الميتة ما مذبوحاش وداكشي راها حرام. كاين هذا البنات راه ما فيه حتى شي حاجة، حتى هذا المواد ديالو غير هو فيه واحد الملون، يعني فيه الصباغه كما كتشوفوا معايا colorante البنات، فيه يعني بالنسبة للملون. كذلك كاين هذا ايضا حتى هو غزال البنات، ما فيهش شي حاجة ولا شي مكونات اللي هذا بالنسبة للناس النباتيين هذا مخير. هذا البنات ما فيه حتى شي حاجة، هذا ايضا لا هنا ولا ديال ليدل. كذلك حتى هذاك اللي كيكون morceau كبير، كاين هذا morceau يات ولا شرائح مزيان. بالنسبة للبوكاديو كنصحكم بايضام، وهما كاتبين تمايا بلي يصلح حتى للناس النباتيين، يعني مخير هذا البنات كنصحكم به الصراحة، عقلوا عليه. كاين هذا بالنسبة لهذا الفرماج هذا البنات راه ما فيهش بزاف ديال الدهون، يعني ناقص من الدهون، يعني المكونات ديالو ناقصه شوية، يعني شي 50%. هذا sans gluten. وكاين هذا الفرماج هذا البنات اللي كيكون فرنسي، هذا ماشي ديال اسبانيا، هذا ديال فرنسا، هذا الجبن. وكاين هاد تشيدار حتى هو غزاله البنات الصراحة، حتى المكونات ديالو راه ما فيهاش شي حاجة لا كواخو ولا حتى شي حاجة. هاد تشيدار حتى هو كنصحكم به انكم تدخلوه في الوصفات ديالكم، الثمن ديالو زايد شوية، ولكن الواحد الا بغى يدي شي حاجة اللي مزيانه. كاين هذا اللي مصنوع في اسبانيا، حتى هذا فيه الكواخو البنات. بالنسبة لهذا الاحمر راه فيه يعني الكراسة، وهذاك اللي وريتكم الزرق هذاك ما فيهش الكراسة، ولكن بالنسبة للكواخو راه كاين لا في هذا ولا في هذاك ديال الزرق. المهم كاينين بزاف البنات ديال الانواع هنايا ديال الاجبان. كاين هاد النوع هذا ولكن راه فيه المنفعة، وكذلك فيه الملون تاع الكاروتين، وفيه بزاف ديال المكونات. هذا البنات ما كنصحكمش به، يعني مادام فيه هاد المكونات، فيه هذا الملون، كذلك فيه الكواخو، يعني فيه بزاف ديال الحاجات. المهم عقلوا عليه هذا البنات، راه فيه 450 غرام. وكانت واحد الاخت اللي وصاتني على شي حاجة اللي تكون يعني هي ما فيهاش، يعني الناس ديال الريجيم ما فيهاش الكراسة نهائيا zéro، ولكن انا كنت ندور على هادوك البنات، حيت ان شاء الله غادي نخصص لكم فيديو خاص عليه. بان ليا هذا ناقص من الكراسة بالنسبة لهذا اللي كيكون طري. هادشي ما كاين البنات، تهلاو ليا في راسكم.